أنا المتعوب بس ما أقول حل ما عندي، بس الغير عندي حلول. ومن قد ما لواهس حتى ناقش ناس، أبين لهم مصدق الحكي ما معقول. غير اللي ينهضم يحكي وتسمع الناس، أنا تأذيت شي ما أقول. واتفائل واقنع روحي بس شي يصير، قابل يمشي من يتفائل المشلول. ومو بس بقراري تراجعت مجبور، انا انسان عن افكاره ما مسؤول. وما حسبالي هيج انباع، اثار النظرة عكس اللي يخطر على البال، ما يندلل يمشي وصافن على القاع. ومرات النفس موجود واغرق وانا بفراشي، ومرات انسى وين البيت واندل غرفة انعاشي.